سيدي انهزم وهات عاد سعد الحسن ما عرفش ينام ولا كلام اندخل ما عرفش ينام طول الليل الناس قاعد سهران عنده. لا هم طلعوا الثلاثة وراه طردوه. قاعدين ابوي سولف قال واحنا لما طردناه قال فطنا انه مبارك بعده بالنعورة بعده بالغرفة. قلنا خفنا هذاك يغدر فيه. قال قلنا لصلاح ارجع يا صلاح خليك حماية لأبو سعيد. بس كاين مع عمي صلاح مع فرد كاين عمي صلاح وجفت كاين مع عمي عليان كاين مع جفت زي ما عليان أمثاله نادرة. ايه اخو عتمة اخو عتمة اخو عتمة. ليش سموه اخو عتمة؟ شجيع بالليل مرافق العتمة. عمي عليان إذا شهدوا هون بحريمة على مزعبية اليوم ابو مازن اللي حكى والنط من سطح المسجد. عمي عليان أمثاله نادرة مع ستين. بعدين كتوم مش سهل انك تاخذ منه شيء. كتوم ولا بحب يتكلم. والله. لكن اذا وقعت بسعد كفو دار الحق. والله اذا وقعت. بعدين من الناس اللي بيحب اهله وبيحب قرايبه والله يرحمه ويحسن اليه. راح نجتمع هون دائما. قهوة جدك أنا هون دائما خاصة يوم الجمعة. حياة جدتك تساوي بردين قهوة سادة ونجتمع هون بهالحوش ونجتمع أبو أكرم وحياة عمي عليان وحياة أبو طالب وسمير المبارك وسعيد المبارك الزعمي نجتمع. طبعا هم أكبر منا سنا. إحنا خرجنا أطفال 5 سنوات لكنهم خرجوا رجال. فكانوا هم يحدثونا عن السيرين وعن احنا لما جينا لزبدة لما طلعنا من البلاد انا كان عمري قلت لك 5 سنين كبرت شوي صرت 6 سنين. شايف؟ بس خاف الله فلسطين 7 قرى زعيمين مش هي 9 7 سيرين ونين والدحي والنعورة وكفر مصر والطيبة وسولم. هات بالهاي الدحي عديت الدحي. الناصر كان يجوا تمرة 7 صاروا 8 سيرين ونين والنعورة والطيبة وكفر مصر وتمرة والدحي والله احنا اليوم نقارن بين اخوان عمي وبين اهل حي وتمرة حسبناها تمرة. طيبة حكيتها؟ النعورة سولة 8 سيرين النعورة الدحي النعورة كفر مصر الطيبة نين. هاي قديش صار؟ 6 سيرين والنعورة والدحي ونين وكفر مصر والطيبة والله هذه 7 والله نسيتها يا جدي نسيتها. أما 7 قرى. لا شتم صلاح والله ما صلى على محمد. ابن حسين شين ما هو كان عراد عند أحمد الحسين أبو خليل. نعم أقول لك والله ما أعرف. الله يرحمه. أرجوك
لا هي غريب عادي. هذا مرة نلعب على بياد المندح جوزي أبصر كان كيف مسكته فكيتي فكت ايده. فكت يده يموت وابوي بصمم ظلت يده معلقة عرفت انه جمود سخن مي هيك وعرفت كيف ابوي تعمل البركة. وركبت مكانه خلاص بس ركب العظم مكانه وراح يلعب. بعدها باسبوع هيك فكيتها نفس الفكه قلت له تعال انا بعمل لك اياه. لا ابويا. سخنت الميات وعملت بس شديت له اياها. ما حكيتش لابوه؟ لا ما حكيت. لانه فيها كتله. حطنا عند الخطيب انا وياه. هذا المدرس الخاص. هذا المدرس الخاص. الله عليه رحمه الله. فكان في صرنا في خطيب، الخطيب هذا اللي يكون حافظ القرآن ويقرأ ويكتب بس. فودانا ابوي سجلنا عند الخطيب، كان اجرة الخطيب بالسنة علبة قمح، يعني حوالي 30 كيلو قمح بالسنة. فالخطيب حاط الكرسي واحنا فردنا حصيرة وهالولاد كلها اولاد وبنات. فعمك ابو بسام قال بدنا نترك المدرسة. فصرنا نطلع من زبدة الصبح ونظلنا دايرين بالشجر. طبعا امي تعطينا خبز تحط فيه زبدة وهذا ناكل، ولما يأذن الظهر نروح وين على الدار على اساس اننا منين مروحين؟ رايحين من عند الخطيب. بس اكلتها بعدين. شهر واحنا ننهزم من عند الخطيب، عند الظهر نروح كأننا جايين من عند الخطيب. راح ابوي عصر ما جاء الخطيب، كيف الاولاد؟ قال اولادك صار لهم شهر. والساعة كيف عم اخذ تسوي الساعة؟ اجى ابوي طلع بالسياسة إنه روحنا ابن مهير وصاحبه. قال له وين جاي؟ قال له كان عند الخطيب. شوف يابا شايف الظهر هاي قال ايوه كمل ثلاثة. اثرات وعين وبتضرب عليك شاف وابوي يحكي شاف. عرفت انت. هزم وحطنا له. وعمك ابو بسام هاي داهية يعمل الشغل وبتدعم راسي انا. جدك شاطر بمصيبين يعني هو على سيف دبك بي. بعدين والله بذكر شاني بين يديه رفعني لفوق وضربني في الارض. شايف كيف؟ هاي اللي هو لليوم بنساهاش وعمري ما تركت المدرسة. وهي صارت لي صالحي يعني خلص ما اغيب ما ابدا التزمت مظبوط. والله شالني لفوق. بدي اولاده يتعلموا. كان يحب العلم الله يرحمه. ضربني بالحق هيك. وهذاك يوم وهذا يوم عمري ما كنت على المدرسة. اول صار ياخذ الاول. صرت تخاف. كان يشيل هيك ورماني. هذا الصحيح الاول صار لو تركك ترى ما بترجع. كانت امي تقول له سجل. الله يغفر لهم اثنين ويرحمهم يا كامل. طبعا فقر يعني ما لا بس ايام زمان كل بس انا بقول لك مثلك لا كان ابوي كونه متحكم على العلم بالسن. يعني الفلسطينيين عندنا شويه غير موجود. جدك طلع ممكن تكون شهادتي فيه كأب إلي مجروحة، لكن الحقيقة هو شيخ من شيوخ سيرين. بعدين من حبه للعلم هو كان يفتح القرآن، كان يفتح جدك القرآن. يابا انت قال لا انا بقرا عشان يبين لنا انه اذا غلطنا وهو بالقرآن نغلط يردنا. يعني انا بذكر مرة عملت معاه شغلة فصار جدك يقرا بعبس وتولى. شايف عبس وتولى. فتحت القرآن هو قال لي افتح على عبس وتولى بالقرآن. فتحته على سورة تبارك قلت له اقرا. صار يقرا عبس وتولى وهو ايش؟ يا بابا سورة. قلت له يابا والله انك ما بتقرا انت امي. قال ليش؟ قلت له هاي سورة تبارك. قلبني بالكشاط. لو بدنا نحكي عن حياة الوالد يعني وصل بعمره عند وفاته يمكن فيه 87 سنة تقريبا. دفن في مقبرة البيض الصناعي. هو كافح كثير. هو يعني لاقى الأمرين. والحمد لله هو يمكن 1957 أو 58 يمكن 57 أدى فريضة الحج. راح حج ومن تعبه مش من تعب أولاده من تعبه أدى فريضة الحج. بالنسبة لجدتك كمان يمكن 3 حجات غير العمرات اللي راحتها. شايف كيف؟ فهم لاقوا الأمرين حتى ربونا، وإحنا لقينا الأمرين حتى ربينا آبائهم.
وآبائكم تعبوا كمان حتى ربوكم، وأنتم كمان يعني هاي رسالة، لأنه الله لما بيخلق الإنسان بخلقه حتى يؤدي رسالة في حياته. فالحمد لله إن كان أبوي ولا أنا ولا ابني أدينا رسالتنا بشرف، أدينا الرسالة اللي الله حملنا إياها بشرف، والحمد لله. قالوا امبارح مين حلا وبلا، وانا اتواصل ارشي فيها واتواصل معها بدهاش الا احمد، فمن تقول طلع عبد الرحمن عبد الله. شمال شمال يا زريف الطول، شمال شمال زريف الطول قاعد لحاله زعلان علي وكل شماله، زريف الطول قاعد لحاله زعلان علي وكل شماله، ولا رح للسايغ واجب له خلخاله واقول له تفضل يا عز حبابينا، زريف الطول يا سن الضيحوك يا اللي راضي عدالة لامك وابوك، حصرت قلبي اليوم طلبوك، شاعر راسي شاب وظهير احتانا، يا زرفرف يا زرفرف يا زرفرف.